اكتر فتره في حياتي كلها كنت تعيس كانت الفتره اللي انا قربت فيها من 100,000 متابع. كان بقالي قاعد بحرق كتير جدا جدا وبنزل كتير جدا جدا، وبقالي 6 سنين او 7 سنين وخلاص وصلت ل 95,000 متابع. ودي كانت اتعس فتره في حياتي عشان مجموعه حاجات. عشان واحد، اكتشفت ان مش عايز ده مش الهدف، انا مش مبسوط، يعني مش حابب حياتي اتغيرت. ده واحد. اتنين، لما بدات اوصل للهدف ده لما خلاص كنت قريب جدا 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 منه، حسيت ان انا تعيس جدا وعندي اكتئاب فعلا، عشان حاسس ان دلوقتي حياتي بقت فاضيه. طب وبعدين اهو الهدف اهو ووصلت له. فالموضوع ده خلاني اكتشف ان طول لما الهدف براك انت هتبقى بتتعذب. حلو ان انت يبقى عندك اهداف خارجيه فور شور، بس الهدف الحقيقي المفروض يبقى جواك انت، عشان ده الهدف اللي لما انت توصل له هيفضل ده. يعني 100,000 جنيه ثابته، هتفضل 100,000 جنيه حياتك كلها، هتفضل 100,000 جنيه. بس جواك انت لما توصل يبقى عندك الهدف ان انت مثلا تبقى الشخص اللي يقدر يعمل 100,000 جنيه، او ان انت تسجل 100 بودكاست. ما هو الشخص اللي سجل 100 بودكاست مش خالص الشخص اللي عمل 100,000 جنيه. الشخص اللي سجل 100 بودكاست ده معناه ان هو عدى بمعاناه 100 بودكاست، فبقى شخص تاني خالص. انت الهدف بقى انت. فلما ده حصل، انت الهدف ده جواك، فانت دلوقتي قادر تبقى فعلا راضي.